Assalamu alaikum, bonsoir les amis, bonsoir les abonnés et bonsoir aux personnes de passage qui regardent cette modeste vidéo. جيت ندير خاوتي la vidéo هذه اليوم كما قلت لكم de temps en temps نخرجوا من les sentiers battus باش الانسان يعني ماشي كما قلت لكم au début de la création تاع la chaîne هذه يوتيوب قلت لحبابنا c'est une chaîne يعني qui parle de différents sujets et de divers sujets. نهضروا على مجالات ونهضروا على اشياء مختلفه في هذه لاشين هذه. ما رايش ديدي لا بوليتيك، انا ما رانيش زيتوت ولا بن سديره ولا يعني معارض و اوبوزون بوليتيك اللي كما يقول لكم دوموند لازيل بوليتيك وعايش ايور وخدمتي السياسه. انا ماشي خدمتي السياسه شخصيا، يا دي جون مون روبروشي قالوا لي اون كوا سا بو نوز ايدي. دونك انايا هاد لاشين هادي راني نعطي لكم يعني مون افي بيرسونيل بارفوا ou des fois نعطي لكم des faits réels اللي صراو و à vous de juger. C'est-à-dire c'est aux abonnés de juger l'intérêt ou la finalité des choses. ما نقدرش نعطي لكم دي ديدكسيون، ما رانيش كيما قلت لكم اوبجيكتور دو كونسيونس ولا باباكم ولا يماكم، loin de là. Je ne me permets pas يعني de diriger la conscience، بصح نعطي لكم يعني فيها مون افي بيرسو 50% وفيها حقائق اللي صاريين. نطلب من خوتي يعني بالك ما يعرفوش هذوك الحقائق، je les partage avec vous. Après à vous de juger, à vous de faire les choses. في السوجي تاع الفوت كيف قلت لكم لو 12 هم الحقائق اللي كاينين، c'est-à-dire تبون très probablement le futur président، c'est-à-dire le staff de campagne تاعو، الجماعه تاعو، directeur de campagne، كلش راهو واجد، راهم يوجدوا ميم كيما يقول لكم دي بيرو اللي مساندة تبون في الخارج جيتو. دونك قلت لكم تري بروبابلومون هو لو بروميي اللي راهو بيان بلاسي بور سيت كورس. دونك ابخي ما نقدرش نقول خوتي روحوا فوتي وما تروحوش فوتي، كل واحد كيفاش. انا شخصيا هذه نعاود ندور مون افي بيرسونيل، انايا لو 12 ما نفوتيش، كل واحد يدير واش يحب، الله يسهل عليه. ما نفوتيش باسكو جيستيم كو les conditions ما راهمش تما، وراكم على بالكم شنو les conditions. je les ai déjà expliqué في des vidéos واحد اخرين. دونك libre à vous، libre à vous، on échange، نتبادلوا آراء، نتبادلوا حقائق. اذا راكم قابلين يعني هاد لا بروبوزيسيون تاعي فو الفات، فو ما راكمش قابلين الله يسهل، اللي حاب يفوتي الله يسهل عليه، الله يسهل عليه. ولا شان هذه عندها اون ديريكسيون بيان بريسيز، اللي ما عجباتوش لا ديريكسيون هذه ما يكسرليش راسي بلي ميساج، يزابي ويروح يعيش حياته. عيش حياتك خويا، نافيغي زمانك، فا فيغ دوطخ سيو. انايا هذه هي كيما يقول لك ميم الحيوانات يروحوا يرعاو دون اون بريري، ما يعجبهمش الحشيش يبدلوا. دونك نتوما راكم الناس avec un cerveau، ربي عطاكم عقل و cerveau، vous pouvez distinguer يعني لو بيان ولا لو مال ولا لا فيريتي ولا لو فو. الله يسهل عليكم، بدلوا مرعى. داكوغ، دونك خليونا ترونكيل اي ليسي موا كيما يقول لك فير مي اكتيفيتي سور ما بوتيت شين اي لو بارتاج مع لي زابوني تاعي. اليوم لو سوجي تاع اليوم نعاودو نوليو، راني طرقت عليه ديجا. Je vous invite روحوا اليوتيوب وتابي الكفاءات الجزائرية في الخارج. Vous allez tomber sur Nahar ou certaines chaînes داروا énormément de reportages وعرضوا même des Algériens de l'étranger. في واحد الندوة صارت واحد الندوة je ne sais pas en Algérie وين il y a eu des chercheurs algériens, des docteurs algériens, des ingénieurs algériens جاو عندهم ذو كفاءات عالية، جاو داروا اجتماعات باش يشوفوا الآليات اللي يقدروا يطبقوهم. هذا لو سوجي هضرنا عليه يا كالكو موا. هاد لي زينيسياتيف سو تيب دينيسياتيف راهم صراو دوبوي نقدر نقول خوتي من وقت بومدين. الحقبه تاع بومدين صرات هاد الانيسياتيف تاع باش يعاودوا يستقطبوهم ويرجعوهم. كاين اللي جاو عاودوا ولاو، ما زادوش ولاو كاع، هادوك سيتي لي بيغ. جماعه تاع شادلي كيف عاودوا داروا استقطاب بزاف ناس سمحوا في خدمتهم. انايا في دون تو لي دومين، dans tous les domaines، les finances، la santé، la recherche، l'ingénierie. الناس هبطت البلاد، كاين اللي قعدوا وكاين لا ماجوريتي عاودوا ولاو للبلاد اللي جاو منها، ما زادوش ولاو. التسعينات حاجه واحده اخرى، لي زاني 90 ديسيني نوار منا، on a perdu encore de la matière grise، c'est-à-dire ça c'est empiré، il y a pas eu هذيك المحاولات تاع العوده. لي زاني 2000 جابوا تفليقه، y avait de l'espoir tout au début، كاين ناس عاودوا ولاو، نعرف منهم اللي عاودوا ولاو ديفينيتيفمون، وكاين فئه هبطوا عاودوا ولاو. c'est-à-dire plusieurs générations de matière grise algérienne اللي خرجت ولاو عاودوا راحوا. باسكو علاه يعني الحنين للوطن، و ان بتي بو كيما يقول لكم ا مومون دوني كيكون الانسان على بالكم عايش في الغربه يصرى له واحد لو غومور،
يدير un bilan à un moment donné au bout de 10 ans ou 20 ans ou plus, يدير un bilan يقول لك est-ce que j'ai fait le bon choix نولي لبلادي خير لي قدام عائلتي وفاميلتي. D'accord. C'est-à-dire le côté utopique de la chose. C'est-à-dire الحلم تاع كل مغترب الحلم تاعو يولي لبلادو يلقى بلادو مقيه، يلقى بلادو كي نقول مقيه c'est-à-dire dans le sens global، c'est-à-dire مقيه من الاختلاس، مقيه من البيروقراطيه، propre dans le sens propre aussi، c'est-à-dire les installations ou les rues ou le quotidien. يلقى بلادو avec un système éducatif sérieux et solide اللي يسمح له كي يولي بولادو كيف يقدروا يكون عندهم كفاءة عالية وحوايج من هذا القبيل. Donc هذا c'est le rêve de tout émigré algérien. Après في la réalité malheureusement نعاود نولي الخوتي دي فوا بكم بالحنين تعاود تولي للبلاد quand tu reviens في la période يعني de congé هكذا يكون عندك un congé ولا تضرب لك في الراس تقول تيا ريحيتو، بصح en réalité بين تهبط للبلاد فاكونس ولا كونجي ولا زيارة عائلية و اون اوتر رياليتي كي تكون نتايا تو تي ديكونيكتي دخلت في سيستم واحد اخر في الخارج وين كل حاجه في محلها وكل راجل مناسب في منصبه وكل واحد يدي حقه، تعاود تهبط لبلادك شغل تنسى كيس كي تا كوندوي ا بارتير، تنساها. هذه الانسان كما يقول لكم عندنا اون واحد لا ماتريس في السيرفو تاعنا يعيطوها لا ميموار سيليكتيف. ا مومون دوني الانسان كيكون في حاجه يكره هذيك الحاجه ويكره بزاف حوايج من هذيك الحاجه، بصح كي بعد عليها افيك لو طون 10 ans 15 ans 20 ans 25 ans 30 ans يفاسي او فور ا ميزور هذوك لي موفي سوفونير يبقاو غير لي بون سوفونير. دونك من باب الحنين ومن باب كما يقول لكم لامور دو لا باتري الانسان يقلبو يحن على بلادو. سي نورمال سي لو بيركاي. انا نحكي على الناس اللي راحت من البلاد يعني اللي هو ما راح ماشي ولادهم الدراري سي اوتر شوز. انا ولادي شخصيا سي اوتر شوز. D'accord, ما نقدرش ندوموندي لهم de même pas de réfléchir dans ce sens ولا de faire des efforts dans ce sens. يحبوا يديروه من تلقاء نفسهم بلو تاغ الله يسهل عليهم، ما حبوش يديروهم. جو بو با لور امبوزي. انايا حليت عيني في البلاد الجيريان في الدم. انا كليت كارانتيطا، كليت في الكارغوطات، شربت الجو هذاك تاع الماء يعني فوالا. جو كليت كريبوني بور بارلي سامبل، ستادير كيما يقول لكم تعلمت نعوم في البلاد، تعلمت نمشي في البلاد، مي بروميير مالادي في البلاد، مون بروميير كري في البلاد، كل حاجه في البلاد. قرايتي الكورسوس سكولير دو باز تاعي كاع في البلاد. دونك ما عنديش لا ميم ريلاسيون مع البلاد. سي امبوسيبل كيما ولادي ميم نترونسميتي لهم حب الوطن حالين عينيهم ايور، سيتادير لور بيركايا او سو تروف ايور. هذه النقطه لازم تدخلوها مليح في عقلكم. داكور. ابري نومبيش با leur amour du pays d'origine, mais j'ai la patrie, le pays d'origine des parents. Parce que la patrie, le mot patrie, comme ça veut dire où حليت عينك. هذيك la patrie mère. D'accord. Où ما حليتش عينك, tu es sur un autre continent, عندك, tu as le droit d'avoir une patrie d'origine de tes parents. اللي تحبها. تقدر تحبها بالبزاف. بالك دي فوا تحبها أكثر من les parents تاعك. شفت أنا ديكا. بصح لا ديفينيسيون دو لا باتري لو بيركاي سي وين حليت عينك. هذه النقطة لازم حبابنا يفهموها وما يقراوهاش دو ترافير وما يقولوليش باللي انت راك تو فيز اونكور لي زالجيريان اللي زادوا في الخارج. دونك حبابنا هذه النقطة تري امبورطونت. هذا السوجي جو لي ديجا ابوردي مع لي زابوني تاوعي بارابور العودة تاع الأدمغة والكفاءات الجزائرية في الخارج. درت لكم واحد لا فيديو اللي جازت جوست لافون بروميير لا فيديو ديرنيير وين تبون كان يقول لهم لي ستارت اب والانفستيسمون لي ميكرو انتربريز وهذا الشيء هذا شغل عمدا. انا قريتها عمدا. الانسان قرا الاقتصاد نورمالمون ما يشدناش هذا الديسكور هذا كما يقول لكم اوتوبيست ولا هذا الديسكور هذا دان ريفور. راك انسان مترشح للانتخابات الرئاسيه تهضر وتكذب، سيتادير سي دو مونسونج. على بالك باللي لو بروبليم ما راهو لا في المشكل ما راهوش في لي ستارت اب ولا في لي ميكرو سوسيتي ولا في لي كاباسيتي تاع لي زالجيريان اللي راهم في البلاد. المشكل وين راه في بلادنا حنايا؟ المشكل il est fondamental les fondements, c'est-à-dire l'enseignement راهو معوج. on a perdu du niveau. لو سيستيم ال ام دي هذاك تاع لا فاك فو نبدلوه نجيبو سيستيم واحد اخر كومبلي.
D'accord. لازم نعاودوا نشوفوا notre approche مع les langues étrangères. لازم نعاودوا كما يقول لكم الأساتذة eux-mêmes, il faut les remettre en question. D'accord, parce que كاين أساتذة à travers le système LMD sont passés à travers les mailles du filet où ils sont incompétents malgré ناس عندهم doctorat ou عندهم des masters. L'incompétence existe dans toutes les strates d'une profession. C'est-à-dire que tu as un docteur en médecine, بصح comparer مع واحد اخر تلقاه moins compétent que lui. C'est-à-dire l'incompétence existe à tous les niveaux حبابنا. D'accord. Donc لازم le système, le fondement, le système éducatif يتبدل. Le système administratif algérien, faut le réformer et l'assainir. حاشاكم لازم نتجبدوا la chasse. هادو هما المؤهلات ou les كما يقول لكم les prérogatives de base pour installer un pays où économiquement يكون عندك des perspectives où يكون عندك une vision sur du court et du long terme. C'est-à-dire انت تبدا تهضر لي على start-up. Start-up c'est la finalité. Tu as un processus طويل بالبزاف. بدا بلا base. Réformer le système éducatif. هذه هي la base. De deux, l'assainissement de l'administration, c'est-à-dire نبداوها من la PAF, la douane ou les bureaux de contrôle ou ما يشبهوا. Maintenant, ça sert à rien de rajouter des administrations qui contrôlent des administrations. Bureaucratie à la russe ou à la bureaucratie à la française, ما يشمليها forcément. D'accord, c'est-à-dire نلقاو un compromis. هذه خدمة تاع الناس تاع إداريين و des stratèges. D'accord حبابنا. ومن بعدك ناتاكيو la réforme de l'industrie, l'industrialisation, la production, la productivité. C'est-à-dire, quand on parle d'industrie, comme l'industrie agroalimentaire, l'industrie touristique, l'industrie, c'est-à-dire les industries. D'accord. Ou qui est très très bonne, le discours télé. On croit les journalistes ils vivent sur une autre planète. La création d'un secrétariat d'État obligatoire, la création d'un secrétariat d'État à la diaspora, dédié à la diaspora algérienne à l'étranger. Ou la diaspora les qarat bzaf, c'est-à-dire d'accord, ça ne veut pas dire n'hemchou la diaspora, les maqarach, la diaspora ouvrière, loin de là. Les qara on déroule لهم un secrétariat d'État dédié اللي يخدم على diplomatie في les pays d'origine وين كاين جزائريين ويدير دي باسخيل مع هاد الناس. هاد الناس هادو ما تقدرش تقول له رواح وكري لي ستارت اب. نو، رواح اذا عنده ستارت اب dans un pays développé, ça veut dire بلي الانسان هذا يغان دي ميليي دورو في الشهر ولا سيسني دي مليون. ما يجيكش يعني le pari est très risqué au niveau familial ou au niveau acquis sociaux تاعو. c'est-à-dire لازم لك دي باسخيل، تبدا بدي باسخيل. الناس يولوا يجوا هاد الغاشي هادوما اجتماعات سيريوز، ماشي غير بوفات نجيو ناكلوا ونضربوا طعام ونسهروا ونقصروا on s'échange les cartes. Non, des passerelles sérieuses, c'est-à-dire سمح لهم باش الشركات تاعهم ولا لي كومبيتونس تاعهم يكونوا يعني عندهم دي ليزون مع شركات جزائريه ودي كومبيتونس في الجزائر في السور بلاس. داكور، هاد لي باسريل هادوما هاد الناس هما لافنيغ. انا قلتها لكم وعاود قلتها لكم بالك اترافير اون ديزان دو فيديو. الناس المستقبل تاع الجزائر سمعوني بيان واش راح نقول لكم يكمن في هاد الجزائريين اللي عندهم الكفاءات العاليه المعترف بها في الدول الكبرى. c'est-à-dire les 5, 6, 7 premières puissances في الموند معترفين بهم. حنايا اوني كلاسي بالك 150 في الموند ماناش معترفين بهم. سي اون انومالي، سي اون انومالي. هذه ماشي نورمال، هذه النقطه ماشي نورمال. دونك تو كري سي باسريل، دير لي باسريل هادو ومن بعد لي باسريل هادو او فور ا ميزور راك تهيئ جيل جديد avec un système éducatif où tu supprimes هاد السيستم LMD باش يطلعوا تقنيين مهندسين جدد sur le كيما نقول لكم du court terme، يطلعوا ويدخلوا لعالم الشغل باش هاد الناس يلقاو ان فيفيي sur place compétent. D'accord. تهيئ un système financier administratif propice à l'investissement ou à l'échange يعني مونيتير لهاد الشركات هادوما اللي شادينهم جزائريين في الخارج.
تهيئ وتنحي البيروقراطيه وتخدم ان اسينيسمون بروفون دو لادمينستراسيون الجيريان اللي كارثه من بين البيروقراطيات كيما يقول لكم لي بلو كومبليكي في العالم. راهم كاين دي كلاسمون رانا مكلاسيين مانيش عارف بارمي لي بروميي هادي بور ا تيتر انديكاتيف رانا في توب 20 مونديال تاع البلدان المشهورين بالبيروقراطيه. دونك وهذه النقطه اللي حبيت نوريها لكم ستادير ديروا اجتماعات الجاليه ورجعوا الجاليه من نتوما دو لوت كوتي كيما يقول لكم ديروا لهم اجتماعات يجوا دي بسودو باترون الجيريان ولا دي شيرشور الجيريان اللي عايشين في البلاد يديروا معاهم اجتماعات ويقصروا غير الهضره قاعدين غير في الهضره والتطبيق والافونسي ما كاش. التطبيق والافونسي ما كاش. هاد الناس سون كابابل اي سون ابت دو فونير بونكتويلمون في البلاد بور دو كونسلتينغ. يعني هاد لي باسخال يسمحوا ليشونج دو سافوار او ديبي ماشي ليشونج دو تكنولوجي ليشونج دو سافوار. قال نتوما باغ اكزومبل في البلاد راكم فوز ات ان تران ديريجي اون ريشيرش ولا vous tentez d'améliorer un système يجيك انسان سبيسياليزي اللي يخدم في الخارج اللي راهو في كيما يقول لكم لو سوموم تاع هذاك العلم بالضبط اللي راك تحوس عليه نتايا راهو الحق له. صديق انت هذوك لي زيتاب راك في ليطاب 1 هو راه في ليطاب 9 يجي يقول لك يا ودي نو اتونسيون تلحق ليطاب 5 لو كان ما توجدش روحك لهذه النقطه ما تقدرش تلحق ما تفيناليزي طون بروجي. داكور دونك هاد الناس يعاونونا باش بور فلويديفي السيستم هذا وناكسيليريو البروسيسوس دو ديفلوبمون نتاع الجامعات تاعنا ولي سونت دو ريشيرش وهذا الشيء هذايا. داكور حبابنا. دونك هاد النقطه تري تري امبورطونت. من بعد هذيك ا تيرم كي تتهيأ لو تيران يتهيأ كما قلت لكم بالادمينستراتيف يتهيأ بتحسين البيروقراطيه يتهيأ ب ان سيستيم ايدوكاتيف كما يقول لكم بلو بيرفورمون سا برون دو طون ماشي عام عامين راه نهضروا على 10 سنين فوار بلوس باش هذاك لو مومون تطلب من هاد الناس يجوا ينفيستيو في البلاد. ما يجوش ينفيستيو لك هكذا ما يجيش ينفيستي لك هكذا. ما يقدرش انسان مهما تكون حب الوطن تقول له سمح كاع في رزقك هنايا وهبط للبلاد تو فا فيغ لافونتور ما يقدرش يجيك كابابل بالك تلقى مرتو اوروبيان ولا امريكان ولادو زادوا في بلاد واحده اخرى يدخلوا في ان سيستيم ايدوكاتيف ميديوكر ما يقبلش. مرتو تقول له يا ودي انت يا راك عايش لا بيل في تو او ميليو دي سيان انا بعثني على البلاد اللي كنت عايش فيها والوضعيه الاقتصاديه اللي كنت عايشه فيها وولادك يسون دون ان سيستيم ايدوكاتيف ميديوكر دونك ولادك يفون اوبتونير دي ديبلوم ميديوكر كي سون با ريكونو. دونك هذه النقطه هذه تري تري امبورطونت. لازم لوبتيميزاسيون و لارمونيزاسيون. هذه النقطه هذه ولا فيزيبيليتي ولا فيزيون هذه تجي ويجيبوها لنا نعاود ندقق لكم يجيبوها لنا كفاءات الجزائريه اللي عايشين في الخارج اللي راهم يابليكيو واحد كما يقول لكم النمط تاع الخدمه واحد لي بروسيدي اللي هاربين علينا كي تو بو با دوفيني ما تقدرش دوفينيهم براسك. صدق لي بروسيدي هادوما هما قراو في الجامعات خارجيه ويزابليك راهم يخدموا عند شركات كبرى اللي هذوك الشركات لو كتحوس ليستوريك تاعها تلقى عندها ان سيكل خدمه في هذاك الدومين. نتايا الاندستري ما عندكش اون اندستري بويسونت. عندك نقولوا زعما باغ اكزومبل دون سيغتان دومين نعطي لكم اكزومبل اون دور المحروقات بون سي اون سبيسيفيسيتي. ناخذوا باغ اكزومبل دومين تاع الالكترونيك كاين جزائريين يخدموا عند انتل يخدموا عند انفيديا كاين دي الجيريان عندهم شركات اختكم في سيليكون فالي يسوتريت بور هاد لي غرو جروب يخدموا دي كومبوزون داخل الكترونيك تري بويسون يخدموا على لي بروسيسور في لي زون بلونش وعندهم واحد لي لابوراتوار تري بيرفورمون يخدموا المهم على دي زابليكاسيون تري كونكريت اي تري افونسي. ما تقدرش انت تو كومبل هاد لو في تاع قرن تاع الفرق باش تكومبليه. وشنو هو لو سول حل؟ عندك لو سول حل تجيب الناس اللي راهم ديجا يخدموا في هذا السيستيم ريفولوسيونير دو ديرني كري يجي يعاونك بور اكسيليري داك البروسيسوس c'est-à-dire tu sautes capable من ليتاب 1 تروح ليتاب 6. داكور حبابنا. دونك جيسبر كو سو ميساج اللي وصل هذه يعني قصه سي ان ايشونج اونتر نوا سي اون رياكسيون ا دي فيديو كو جو فوا. ما رانيش نقول لكم باللي راني نزوتني تبون ولا لو كانديدا تاع لو ريجيم. C'est-à-dire, je réagis au dire d'un candidat
un gros candidat algérien au futur présidentiel. Donc تطرش لازم نحبسوا حنا هاد البوليتيك تاع تطرش ولا ديماغوجي هاديه وهاد لو بوبوليزم ستادير باش يستقطب الشعب ويخاطيكم وحنايا وعندنا نو عندنا كفاءات بصح نقعدوا غير في الدومين تاع الهضره حببنا الهضره تبني كيما يقول لكم الهضره نو كونستروي با لي بون اي لي زيديفيس داكور لازم الانسان يطبق ا مومون دوني اي لون بوات لو با والسلام عليكم وتري بيانتو ان شاء الله.